بسم الله الرحمن الرحيم. اسمك ابو احمد. اسعار اليوم بالصلاة على النبي. النهارده الاربع، سمك حمار وحلاوة عامل 85 حلويات بالصلاة على النبي ب 85. كابوريا بالواحده عامله 100 جنيه حلويات، الله اكبر. جمبري عامل 550 بالصلاة على النبي حلويات 550. فليش بياض عامل 300. فلي بياض عامل 200 جنيه بالواحده بالصلاة على النبي. سردين عامل 80 كيلو وربع ب 100. بوري عامل 170 حلويات، الله اكبر. جمبري بالواحده بالصلاة على النبي عامل 400 حلويات، الله اكبر، ب 400 جنيه الجمبري. تعابين عامل 450 جنيه بالصلاة على النبي. مكرونه بالواحده عامله 140 حلويات، الله اكبر. شبار عامل 30 جنيه بالصلاة على النبي حلويات. ماكريل درجه اولى عامل 200 جنيه، ماكريل درجه تانية عامل 120 بالصلاة على النبي. شوربة seafood عامله 60، جندفلي عامل 20، بلطي وسط عامل 80. يوجد مشوي ومقلي وسنجاري، يوجد خدمة توصيل. نهاركم ابيض بالصلاة على النبي. حلويات الله اكبر. والتين 3 ب 10 4 ب 10 والليمون ب 20 جنيه بالصلاة على النبي. نهارنا فل، الله اكبر، رزق يعني. نهارنا فل.